لا ماشي دقيقة، وانا عندي جديد على كل حال. على راه في بالي. راسي لو كان يكونوا les وقتاش راح moyens يخرج؟ du studio. نعم. وقتاش يخرج à peu près جديد؟ دوك الله يعني ما مازال ما حبش يطرحه. مازال انا صافي نهضر عليه longtemps، mais parce que على بالك les studios هنا في l'Algérie غاليين وعلى بالك les éditeurs في l'Algérie ولا ما يفينونسيوش parce que يحبوا la facilité، مع كل احتراماتي لهاد la jeunesse اللي طلعت. وانا باش في سمانه ما نقدرش نخدم انا en une semaine. اكيد. محمد، انت رحت يعني بالك.